يقول صفر. عندك حصان واحد مير مات الحصان، وش يقول؟ اقه. قال معتقلات حصر المراجل في البكار الزيان. نور الشر، ها نور الشر. انا اقول لك، قال لا تحصر المراجل في البكار الزيان، وش يقول؟ اقه. كان فيها شد وجذب، لكن اللي فاز في ذاك الملعب معتق. والله انتصروا. انا في رايي الشخصي انا شفتها وتابعتها كامله وانتقلت، بس الحمد لله كان ضرب من هنا وضرب انا من هنا. اقول لك، هي يا اخي انت لازم تفهم اسلوب ترى المحاورة. الحين اسلوب، بعلمك اسلوب انا المحاورة اقول لك اسلوب المحاورة لا بد رابح. انا نوب العب لعب يمكن ما تيجي في صالحي، صح، في صارت يمكن بين صالح الناصر يمكن وبين تلعب انت تتفوق علي، اما في المعنى ولا في قوة البيت ولا هاي ما في شيء. بعلمك صالح هي مثل الناصر، الكورة. صالح الناصر صارت بينه وبين مطلق الثبيتي، انت خابرها اللي يقول محاورة مشيري صارت بين صالح بين الناصر وبين مطلق، صارت فيها هبطت المحاورة، خذت حدود ساعتين ونص هبطت بينهم، فصار من هنا رد ومن هنا، من هنا بدعه من هنا نقل يفتل وينقل. طيب من صار اللي فاز فيها؟ ما انتهت، اخر شيء انت قفلوه وقفوا البيت، زي المحاورة صارت مثلا بين بس انت لو تدقق في الابيات وتبرق زين تدري ان في واحد منتصر. ما فيها، لا تقول لي ما فيه واحد ما انتصر، فيه مستحيل الجلدي حصل. كيف ما في؟ تلقى محاورة ينجحها شعرين. يا ولد يا ولد صل على النبي، انا اقول لك شوف الجلد ترى ما هو بشرط انه يعني اذا خسرت انك ما انت بشاعر. يمكن اني اتفوق عليك في الملعب اليوم وتفوق انت بكره أكيد علي، أكيد. وصارت واجد مع سفر، وصارت مع معتق، وصارت مع منيف، وصارت مع ناس واجد، وفي محاورة، وصارت مع تركي، وصارت مع حبيب، وصارت حايدي في محاورة. اجي طال عمرك انتصر عليك في الملعب هذي، انت ترقبني في الملعب الجاي حايدي. اليوم ما هو بليلك. في محاورة بين حبيب وبين شو اسمه تركي، لا ما هو بتركي، بين حبيب وبين تركي السلمي ابو ثامر، ها ما بتركي ميزان. من منتصر؟ ما حد انتصر، اختمت المحاورة يا اخي ما في، ما حد انتصر، في شاعر لازم يفوز فيها. سلام الله سلام، من لو يمرر عالم الهاشتاج يمدي يغطي على ترند اللي هل تويتر يقولونه. طيب قال ذاك هلا، الى المحاورة استمرت هلا مرحبا ترحيبة الواحد الرزاق، تعرفون الله الرزاق ولا ما تعرفونه؟ طيب من اقوى؟ بعلمك، اخذت المحاورة مجراها، ولا واحد انتصر على الثاني فيها. مستحيل مستحيل يا ابو محمد، ابو بندر شوف، ممكن مع احترامي لك، ممكن انا شوف متابع لساحة القلطة يا اخي كلنا جيد، احنا كلنا لا متابعين. انا اقول لك متابع بدقة، كلنا بدقة وحضور. شوف يا ابو عبد الرحمن، ومخالطة شعار قلطة كلنا، المحاورة لازم يكون فيها منتصر اكيد لابد، لانها وش الحين هي مثل الملعب، هي اساسا اسمها ملعبة، الملعبة دي نفس الكورة، بعض الاحيان تنتهي تعادل، وبعض الاحيان والغالب والدارج ما تنتهي تعادل، صح اكيد تنتهي تعادل، يصير في بيت علق في المحاوره اللي هو بيت المحاوره، بيت القافله، يقولون فلان يوم قال لفلان خلاص ما عاد يمديك توخره، قاله الرجال فاز له، وحصلت بيني وبين رجال ونزلتها، وقالوا لو انه رد على البيت ذا مستحيل قال له رد، حتى هو الرجال ذا اللي يوم لعبت انا وياه قال ايش اسمه ما عدني برد خلاص انت، هي مثل المعركه، انزل انا وياك في الملعب ومن جمهورها اللي يحللونها الرجال اللي جالسين. بس شوف احنا ما احنا بنقاد محاور، لكن بوضح لك صوره، وصفوفها هم اللعيبه اللي اما مع فلان ولا مع فلان او جمهورها، وانا وياك انا اللاعبين، يا تسجل هدف يا سجل هدف، سالفه انك ما سجلت هدف ولا سجلت هدف هذا غلط. طيب صل على محمد، لا بد يكون فيها منتصر، وشفنا ملاعب واجد بعض الرجال تلقاه يروح يسريبها وهو ما كلها وما فيها كلام، ويجي طال عمرك ويقابل الشاعر الثاني ويتقاضى منه هاي ما في شيء. صل على محمد، صح يمكن كلام صارت مع تركي صح ولا لا؟ يمكن كلامه صارت مع حبيب صح ولا لا؟ صارت مع سفر صح؟ بس بعض الكلام بقول لك شوف، بعض المحاورات اللي تصير خصوصا في الساحه او بنسبه 10% 20% بعضها ما يكون فيها ناجح، وبعضها صح يكون فيها ناجح المحاوره، لكن بعض المحاورات اللي تصير انا ماني متابع بقول في المحاوره، لكن اشوف يعني بعض البدع يعني رشيد الزلام يوم بدع مع بن شايق الله يرحمهم، يوم بدع مع بن شايق
المحاورة أخذت مجرى ما هو بصاحب، أخذت مجرى مو بصاحب يعني بدع الشاعر عبد الله بن شايق الله يرحمه. ثم رد رشيد الزلامي في محاورات ممكن أقولك ما ما تنتهي خلاص، استمرت شاعر بدع من هنا وشاعر نقض من هنا. يا أخي المحاورة الحين وش هي؟ أنا نعرف اسمها. عرفني المحاورة وش هي؟ المحاورة أني أقوم عليك حجة. طيب. وتنقضها بحجة. حلو. احتمال حجتك ما تكون قوية اللي أنت قومتها علي. طيب. فما تلقى الحجتي نقيض. واحتمال تكون قوية حجة. أنا أقول لك احتمال أني أنا أقوم عليك حجة وأنت تعطيني حجة بس ما تكون نقيض لحجتي، ما تنقضها. واحتمال برضو أنك تبدع أن هذا زي ما قلت أنت حج حجة ويرد عليك بحجة بنفس الحجة، بعدين ما تقدر تمسك مجرى للمحاورة. لا لا لا. اللي ما يلقى ممسك المحاورة ما هو شاعر المحاورة. لا لا أنا صارت أنا الحين سفر بين سفر وبين تركي نفس المسار اللي مسكوا فيه ما لقوا حجة المحاورة. طيب. انتهت بين الطرفين، لا تقول في أحد منتصر ما في أحد منتصر. أنا المحاورة مشهورة، المحاورة أرسم معنا فيها. خلو هلا يا عمري. دقيقة عبد الرحمن بجيك. هذا يقول سلام الله عليكم، سلام لو رميت في البحر ما غاص، الله سلام لو حطه تحت حر الشمس ما معي، انا ادور للغلاء واهل الغلاء ولا الرخاصة الرخاصة، وانا ذا الليل في سوق الغلا شاري وبياعي. يقول ابن شايق قال الصيافة هلا يا مرحبا ترحيب تنرقص لها الرقاص، انت بتساس هلا واكثر العربان يرتاعي، اشوف الذيب يوم انه عوى من بندق القناص يدور للرعية والرعية دونها الراعي. هذا يقول من هو هذا؟ يقول الصياف في سياف في بن شايق. ايه يقول اشوف الذيب يوم انه عوى من بندق القناص الله يدور للرعيه والرعيه دونها الراعي. طيب نفس محاوره هذا يوم قال ايش اسمه بن شايق فرشيد الزلام يوم كتب قال الزلامي شاعر شايب لحق علينا والحديده كل خلق الله يحبون الزلامي. رد عليه الزلامي قال مرحبا والله يحييكم احنا حاضرين، وانتبه للكلمة اللي لا حلال ولا حرام. والله قوية هي. يقول يا ابو عبد الرحمن بسمعك ابيات، يقول النوم يا نواف عيا يجي وندري انك ما انت نايم لها الحين معي معك. النوم يا نواف عيا يجيني وانا ادري انك ما انت نايم لها الحين، ربي في حبك يا الخوي مبتليني، ما ادري محبه صوت او مكرمه دين قبلك، ما ادري شو اقول افرح ولا اشوف الحزن بكيليني، حزنك ترى فجر ضلوع وبراكين، ما ادري شو اقول بعدين لقمت تطرب بل منشت ولك في الصوت جره ونيني، يطرب لها الخاطر يطرب لها الخاطر وتشفق لها العين، لا قمت تطرب اللحن والهجيني كأنك تسريني على مفرق الرين أخوي لا والله غلا والديني من بعدهم اللي جيت يا أحمر العين. الله خل ما ضيعت فيها الأبيات، قمت أضيع فيها. إيه يشوفونك الجمهور مشد وصوتك زين سادة، وانا اشوف وقفاتك واشوف الكبار صار شياطين خلق الله هل الحسد واهل العين، ما يكفيك من هلا صلوات ولا اذكار
يشوفونك الجمهور منشد وصوتك زين، وانا اشوف وقفتك واشوف الكبار صغار. من يقول؟ يقول مرهب في بيت الدواسر، شغل الدواسر. يشوفونك الجمهور منشد وصوتك زين، وانا اشوف وقفاتك واشوف الكبار الصغار. شياطين خلق الله، هذا الحسد وهذا العين ما يكفيك منها الا الصلوات والاذكار. يا سلام. مرهب يقول على راس عيطان دونها فتر عزم الطير، ركزنا على قمة حجاها بيرقنا، معشنا على حب المناكب ودهن السير، وهماتنا ما تخوى الا الخالقنا، وصلنا هدفنا، وانت يلي تحث السير تريح تريح، ترى ما عاد يمديك تلحقنا. وش يقول؟ وصلنا هدفنا، وانت يلي تحث السير تريح، ترى ما عاد يمديك تلحقنا. وش يقول؟ والاصحاب تفرق، فرق الالماس والقصدير، نعرف الصحيب الصادق اللي يصادقنا. وردي النوايا ما من وراء رفقة الخير، ترى برك ليال العمر ليلتي فارقنا. والاصحاب تفرق، فرق الالماس والقصدير، نعرف الصحيب الصادق اللي يصادقنا. وردي النوايا رفقته ما وراها خير، ترى برك ليال العمر ليلتي فارقنا. لين راح فيها وش يقول؟ ركز ركز فيها، شوف شوف ركز في القلم هنا مع عبد الرحمن، ركز مركز ركز، تحس يمية صح؟ لاحظته؟ اشوف ركز قدام القلم. شي؟ يمكن. ها؟ ما يلعب صح؟ ترى كيف جبر ما كانوا هنا قبل شوي. الا والله. لا ما كانوا هنا، الا كانوا هنا صح. يقول عبد الرحمن جزء يقول ليل لو بان القمر فيه غبته، لو ما يوسع صدري الا مساريه. ايه. اللي اخذته في الحياه وكسبته من كثر ما يلهيني الوقت ناسيه. والله. بحاول اذكر كل ذنب ارتكبته والعبد لا كفر ذنوبه. لا تبكي خلك من اللي جمعته مثل سبته، اللي ما يدري وين ربي موديه، لو يدري ان الموت بس في رقبته والله ما يترك فرضه. هلا مصليه مصليه ما ضاع لي عند الاله، احتسبته شيء ما حد يقدر يسويها اسويها. اخذت فنجال الزمان وشربته، قلت انت قد اللي تسويه؟ قال ايه، ما جيت ادور غير حقي وجبته، تبيني اخليه؟ والله ما اخليه. الله شياطين خلق الله، هل الحسد واهل العيد. كل ما شمس العصر قامت اثرى السهر يطري على القلب الاوجاع، واثرى الحزن يرسم على الوجه شاره. مسكين من قلبه من البعد ملتاع، ومحظوظ من عاش العمر في دياره. صدري مشتاق للديره يا ابو عبد الرحمن، مشتاق للديره ان شاء الله. مشتاق مشتاق مشتاق، والمشتاق قد حدها الشوق. اتوقع الحين يعني الديره وش شايفين فيها؟ اتوقع الحين امطار الله ما فيها الا العجاج والغبار. لا اتوقع ان جايها خير، جايها خير العجاج والمرحار. شوف الديرة يقول اللي يقول جعل السحاب اللي مع برد ورعود، يمطر على دار ولي في سكنها، يسقي وطن من توت العنق يسعود، مالي وطن في العارض الا وطن. منها قلبي غدا خلاص ليسره لين العود، ما حد يفك القلب يسعود. منها منها صاطي، وفي كفه قديحه وبارود، ادخل يده بين الضلوع ودفنها في كل عام، يزود حبه بعد زود اقفى بروحي والتوافير سنها. يا سلام
أموت بين الخد وعيونها السود حواجب الرب بملح قرنها شعر مدهن المسك والود مفتوح جديد تنتضمني واحتضنها ليل انجمعني بعسليت ويعود يبعد عن النفس الحزينة حزنها. الله يا خرف خرف من هذا الله يمتع بالصحة والعافية. هو اللي يقول يا غزان ألق الوسم في قلبي وراح يحسبني مثل الناس أن تضيع حقوقها. مجلول ما دار أني صاحي للهجاء دور الصباح وعين فكري وعرف الديار وسوقها أن بغي ترميه رميته أداوة غير أداوة طاح. كان طاح بندري ترمي المنايا وأنا ما أذوقها ما أذوقها كل ما أجلول كل ما دعدع الشر دعدع الرياح تذكر صورة غايب مخلوق. أيوة مخلوق الله أكبر. تدري خلف لها أبيات مشهورة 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 قديمة بس ما انتشرت لها أبيات ترى ما انتشرت مرة ولا ظهر. وشي قالها تقريبا قالها في منى في منى قالها ظني قدام اي قدام الملك فهد الله يرحمه في منى في منى في اي في منى قالها في منى مكه فالحج جي قالها فالحج ايش قال يلا هالمعبود يا الرب الغفور اعفو اغفر يا مجير مستجار منك الامر ومنك تيسير الامور ومنك دفع النازلات من المضار نلتجي بك عند نزغات الشرور ونحتمي باسماك وسورك الصار من بلاد النور عم الأرض نور بالنبي المصطفى الفذ الخيار عم الأبطح وعرفات وغار ثور جعل همال المطر يسريك غار عششت فيك العناكب والطيور وقدرة الله فرقت عنك الحصار ويوم عاشر في منى حنا حضور عقب صلينا العشاء وطيب دار جيت أعبر ما تكن بهالصدور عن عهود وعن جدود وعن ديار العهود لها رجال ما تبور مدت اليمنى ولا مدت يسار والجدود أحيا ولو هم في القبور ما يموت إلا الردي من موت نار والديار لها علينا من عصور واجب يلزم صواريم الحرار يا أسود ويا فهود ويا نمور أنت مرطاب المسيرة والمسار. الله الله يصح الشارع أبدا. حرب ذبحنا الحرب يا اللي كل يوم انت بختار على الرجال اللي طوال انشان بها ايش رايك؟ وانا كرهت ايش رايك في البيت جلم حق بيت جلم حق انا حق صيدة مش انا اصلا شعر محاوره يا الحربي اللي كل يوم انت بختار على الرجال اللي طوال شنبها الرجال اللي طوال هاي البيت مدح ولا سب وين بيك روح العريش ها ما تحس انه برد انا ابغى اجيب حجيه تكفى يا نواف حجية قبل الحجية حقت الكشتات اللي يحطونها كذا أما لوبي يوم قال وكل غايبياتي وأثر لا تعال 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 في أنا ما لحظة يا نواف خذ جودك خذ جودك عليك عليك أنت عليك دلاغات